السلام عليكم اخواتي، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله الكل يكون بخير وصحة وسعادة يا اخواتي اليوم جيتكم بخبر جديد. بجوز انتوا الكل سمع هذا الخبر، بس انا حبيت اشارككم هاي الفرحة. يعني مو انه فرحة، بس المهم انه عرفنا اخر شي شو صار مع ام سيف. والحمد لله الحمد لله الحمد لله طلعت ام سيف. يعني كلامه مزبوط، انه كان تهديد وكان تحت التهديد. الدليل انه كان جيفار العلي واقف جنب الجندرمة، وجيفار العلي طلع وحكى هذا الشيء. ونحن الكل عم نستنى فيديو الجديد لأم سيف اللي راح تنزله بكرة او بعد بكرة ان شاء الله. واكيد الكل شاف سيارات الجندرمة اللي عم تعدي من جنب جيفار العلي. وانا ما تواصلت مع جيفار العلي لانه رقمه ما عندي، انمسح من عندي. واكيد الكل بيعرف انه صورنا كم مقطع انا وجيفار العلي. وجيفار العلي كتير كتير انسان محترم وكتير كويس، وفي شغل كان بيناتنا انا وجيفار العلي. ومسيف كتير كتير انسانة محترمة، وبوجه لهم تحية من هون. وان شاء الله الله يفك الله يعني يفك هالأزمة من عنده. يعني يفك هالأزمة عليها يا رب. ادعوا الكل يا رب يفك هالأزمة عليها، وان شاء الله بتطلع من عند الجندرمة كمان، وما يضل عليها لا تهديدات ولا يضل عليها لا خطف ولا يضل شيء ان شاء الله، وترجع تعيش بحياتها بخير وسلامة. ولسه ابن سوريا رجع حكى على هذا الشيء، انه المتابعين كلهم خواريف وما بعرف شو. انا هلا اتفرجت على الفيديوهات، هلا جيت من شغل واتفرجت على الفيديوهات وقلت اطلع احكي. يعني ليش هالحكي كله يا بن سوريا؟ يعني انا من نوع واحد من الناس بتابع مسيف، وانا كنت اصور مع مسيف، معناتها انا خروف وريالتي شاطة مثلا؟ طب انت واحد من الناس احيانا تلعب مع بنات، معناتها انت كمان ريالتك شاطة؟ انا ما بحب الببجي، انا بحياتي كله ما بلعب ببجي. اللي بتابعني واللي عايش معي بيعرف ان انا ما بلعب ببجي. وانا من النوع اللي ما بتابعك يا بن سوريا الصراحة. ما بتابعك، ما بتابعك بالاساس. يعني في عالم بتحبك، وفي عالم مثل ما بتحبك بتحب مسيف. في عالم مثل ما بتحب مسيف بتحب غيرها. في عالم بتتابع كلياتهم، كل اليوتيوبر. ايش في يوتيوبر سوري كله بتتابعهم. اقل شيء نحن اولاد بلد وحده، لازم نوقف مع بعض. على اول يكون كذب او يكون صح، لازم نوقف مع بعض. اول شيء لازم نعرف الحقيقه كلها، نشوف الحقيقة كلها بعدين نحكي. انا امبارح طلعت حكيت، قلت بجوز مقلب، بجوز هذا، ان شاء الله ما يكون مقلب. وحطيت نوع من الفكاهة انه والله 10,000 دولار مع 10,000 دولار. وقلت لكم يا جماعة اذا حدا بيعرف شي بالتعليقات يكتب لي. بس كل واحد كتب لي قصة شكل انه ام سيف ماتت في عالم، كتبت لي ما بعرف شو. ايش بدنا بام سيف وايش بدنا؟ اخواتي مو قصة ايش بدنا بام سيف. ام سيف تكون وحدة من اولاد، يعني انه بنت بلدنا بالاخر يا جماعة. وانا جيفار العلي بوجه له تحيه من هون له ولام سيف وللكل. اخواتي يعني والله العظيم، يعني ما بعرف ايش بدي احكي. يعني ابن سوريا ليش طلع حكى هالكلام كله ما فهمته انا في كلام يعني ابن سوريا ما عرف نور مار، ما عرف حدا. ليش شو السبب؟ يعني ليش هالتنمر كله؟ يعني مثل ما الله اعطاك وصرت، الله بيعطي غيرك وبتصير. لا تتنمر. مثل ما بقول لا تتكبر، الله اكبر. يا بن سوريا لا تتكبر، الله اكبر. لا تتكبر، الله اكبر يا بن سوريا. هاي الكلمة بس حطها ببالك. وما بصير تحكي على العالم وتحكم على العالم من دون ما تشوف. انا امبارحة انا حاطط ببالي انه مقلب. انا حاطط ببالي مقلب، بس طلعت وحكيت انه بجوز مو مقلب. ليش؟ لانه ما بدي اظن بالناس ظن السوء يا اخي. يا ابن الحلال، يا ابن الحلال. واليوم جيفار العلي طلع وحكى حكى كلامه، حكى كلامه جيفار العلي. وانت وقال ام سيف ان شاء الله بكره وبعد بكره راح تطلع بالفيديو وتحكي يا اخواتي. نحن كلياتنا بانتظار فيديو ام سيف ايش بدها تحكي. وان شاء الله نزال الهم كله من حواليها. وهذا كله بالاخر مثل ما بقولوا بجوز هذا الشيء صار مع مسيف كرمال تعرف العالم اللي حيستها، اللي على اللي عتصير مع اخواتي. وتحياتي للجميع ودخيل قلبكم. ومن هون بوجه تحية للكل، والكل يقول يا رب ينشال الهم والحزن من بيت مسيف جميعا يا رب. وجيفر العلي دير بالك على حالك ودخيل قلبك. مو انه نوع من التهديد، لا انه هيك يعني. دخيل قلبك. وتحياتي للجميع. وبس تحياتي للمحترمين بس، لغير محترمين ما في تحياتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي قبل ما اسكر الفيديو، يعني يعني بجد والله العظيم ضايقت كتير من الحكي اللي حكاه ابن سوريا. يعني ايش هالكلام
اللي مستفز. يعني والله لازم ما كنت اطلع احكي بالفيديو ولا احكي شيء. بجوز الله كم شخص يشوفني، بس يعني طلعت لحتى احكي. يعني ايش الكلام اللي انت عم تحكيه؟ يعني معناتها انت مالك معبر حدا قدام عينك طول؟ هذا جلعوط. هذا هو جلعوط. هو مثلا هو خلق او حاله؟ هو خلق حاله؟ يعني هو خلق حاله ولا رب العالمين خلقه؟ انا مثلا الله سنين اللي قدام كل سن شكل، انا خلقت حالي؟ لو انا بدخله حالي كان خلقت حالي باحسن تقويم. كان يعني خلقت حالي انه انسان غير شكل، انسان خرافي، انسان خارق حالق متفجر. كان خلقت حالي. مو والله كل انسان خلقه رب العالمين خلقه شكل. خلق هيك، خلق القصير، خلق الطويل، خلق الضعيف، خلق السمين، خلق كل شيء. لازم ما نتمسخر على هذا الشيء يا اخوي، يا اخي، يا ابن بلدي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.